سلام بنات، واش راكم؟ نتمنى تكونوا كامل لاباس بلي جوزتوا دي فاكونس شابين مع الناس اللي تحبوهم. اليوم حبيت ندير لكم واحد الموضوع، يعني بالنسبه ليا وش بونس بالنسبه لكم تانيك مهم جدا جدا. هي لا ريشيرش دو بونور، هي السعاده في حياتنا. على بالي بلي ديجا درت لكم موضوع على السعاده اللي سميته شمس الحمد. هي مفتاح السعادة. اللي ما شافوش يروح يشوفوا باسكو حاجة مهمة جدا. بصح اليوم راح نقدم لكم يعني هذا لو بونور والسعادة بمنظور آخر. علاه اليوم راح نهضر لكم على هذا الموضوع تاع السعادة، باسكو على بالكم بلي كل واحد فينا وانا منكم عندنا دي بيريود في حياتنا وين نجوز علينا دي بيريود تاع ديبرسيون، وين مناش ملاح، غامرنا الحزن. جوز علينا دي بيريود. انا منكم كما قلت لكم عندي وين دي بيريود وين جي ديبريمي، وين كنت حاسه روحي بلي حاجه ما يحليت لي في الدنيا. كلش صامت لي على بالي كاع نجوزو بسبب الهرمونات، بسبب شغل مشاكل خارجيه. فوالا تجوز علينا. بصح هذو سي دي بيريود، يعني نورمالمون عندهم بدايه وعندهم نهايه، وبالاحق تعود سريعه هذه النهايه هذه. في هذا البودكاست هذايا حبيت نعطيكم ادوات وحيل باش تخرجوا يعني بسرعه من هذه اللحظات هذونا الصعاب اللي في حياتنا وهذه لي بيريود هذونا. وثانيك ماشي باش تخرجوا منهم برك، ولكن باش تحافظوا على السعاده في حياتكم وباش تصيبوها، باسكو السعاده ماشي حاجه تطيح عليكم من السماء، صدقوني. ولا طاحت عليكم السعاده من السماء وربي فتح عليكم باب السعاده هذه سي كيلكو شوز ديفيمير، شغل تعيشوها في هذيك عندها وقتها، عندها لحظاتها، ومن بعد تروح. وكم ما تجدوهاش السعاده راهي رايحين تعودوا تعساء في الحياه تاعكم. السعاده هي حاجه داخليه، حد داخل فيك انتيا، وكل واحد فينا مسؤول على السعادة تاعو. رايحة نطرق لهذه النقطة هذه يعني بالطول والعرض خلال البودكاست. تبعوني بيان سور حتى للآخر. دونك أول أداة حبيت نعطيها لكم هي صندوق السعادة. وشني هو صندوق السعادة؟ صندوق السعادة هو صندوق معنوي رايحين تخبوه في قلبكم، ورايحين تخبوا فيه كامل لي بون سوفونير، يعني الحوايج الشابين، اللحظات يعني السعيدة تاع حياتكم اليومية. كل يوم رايحين تغذوا هذا الصندوق الداخلي اللي في قلبكم. هذا الصندوق هذا راح يمشي كيما ان اباري فوتو ولا كيما التليفون تاعكم، وين رايحين تصوروا كل لحظه ولو صغيره ولو ما عندها حتى معنى تاع سعاده في حياتكم. بصح هذا الصندوق راح يعود اقوى من لاباري فوتو. علاه؟ باسكو لاباري فوتو راح يصور، عنده صوره برك على هذيك اللحظه، الوغ كو الجسم نتاعكم عندكم حواس خمسه، اللي هي السمع واللي هي البصر واللي هي اللمس وهي الشم واللي هي الذوق. كيفاه ديروا؟ رايحه نعطيكم امثله عمليه. مثلا سيبوزون راكي في لا كوزين تاعك، راهي صباح ربي هذاك وين نضتي ما كاين حتى واحد ناض، درتي كاس تاع قهوه وقعدتي اتابل، وليو باش تشربيه وانتي تخمي واش داروا لك البارح ولا واش راح ديري غدوه ولا واش راح ديري اليوم. جو بريفير كو تحكمي هذاك الكاس تاعك تاع القهوه، تشميه قد ما تقدري، هذيك القهوه تطلع لك للراس. تقدري تستعملي حاسه اللمس، تمسي هذاك الكاس تاعك كيفاه سخون، دفي روحك به، يعني تستعملي الحواس تاعك كامل باش تعيشي هذه اللحظه البسيطه وتقدر تعطيك يعني سعاده. وهذيك السعاده راح تحكمي هذه اللحظه وتخبيها في صندوق السعاده تاعك تاع اليوم. حاجه اخرى زعما ما على باليش انايا، لا كنتي مزوجه ولا عندك اولاد، ولا ما كي مزوجه ما عندك اولاد، عندك ماماك، كي تقعدي قدام ماماك جربي باش تدي منها كاع، يعني الحياه راهي نقول انايا نقول بلي الحياه كيما الحبه تاع التشينا، لازمك تعصريها ماكسيموم، تنحي منها كاع العصير تاعها، تبروفيتي هذيك اللحظه اللي راكي قاعده فيها مع يماك. على بالكم بلي اللحظات اللي يروحوا ما يولوش، بروفيتي، مسيها تاع ماما، عنقيها، بوسيها، اهدري معها هضره حلوه، جربي دي منها يعني فائده.
قل لها تعطيك الاكسبيريونس تاعها في الحياة. سقسيها، شاوريها، ما على باليش انايا اسيي باش كل لحظة تفوت في هذه الدنيا تعود بقيمتها وعندها الأهمية نتاعها. اذا باغ اكزومبل ناض وليدك ولا بنتك وجات عنقوك، جربوا باش هاد اللحظه هذه تدوم قد ما تقدر، تدوم منها كاع العصير تاعها، كاع لو جو تاعها. كي تعنقوا ولادكم، كي تبوسوهم، كي تشوفوهم يلعبوا، كي تشوفوا ولادكم يلعبوا، ولا باش تقعدوا تركزوا في العياط تاعهم ولا فرزوا ولا ما فرزوش ولا خلاو حوايجهم يتلاوحوا. نو، لا شوفي وليدك، شوفيه، قولي الحمد لله اللي راهم ينقز ويعيط. كاين والدين اللي راهم يتمناو انه وليدهم يتحرك باسكو راهو هانديكابي ولا باسكو راهو اوتيست، ولا كاين ناس راهم يتمناو اصلا يعود عندهم وليدات. مثلا تانيك لا كان الزوج تاعك، احنا دائما نقعدوا كي يدير لك راجلك شما حاجه ماشي مليحه تبداي تعاودي فيها في راسك وتكبري فيها وتطلعي وتهبطي، وكي يدير لك حاجه مليحه تمري عليها مرور الكرام. نو، كي يدير لك حاجه مليحه، يا لو كان نظره بحنان، يا لو كان صباح الخير، يا لو كان هاد الاشياء هذو مركوهم قرافوهم في صندوق السعاده نتاعكم. شوفوا، هي كل واحد فينا عنده لحظات سعيدة في النهار تاعو، وهذه ما يناقشني فيها حتى واحد. ما أتعس الناس في الأرض عندهم في نهارهم هذاك لحظات سعيدة، بصح ما يفيقولهاش كي تجوز، ما يردوش بالهم، ما مش فاتحين عينيهم، ما مش فاتحين وذنيهم، ما مش حاطين بالهم لو مومون بريزون، يعني اللحظة هذيك اللي راكم عايشين فيها. المشكل تاعنا حنايا الإنسان أننا دائما عايشين يا في المستقبل وخايفين من المستقبل ونخموش راح يصرى لنا يتوصى، يا رانا عايشين في الماضي ودائما نقول يا حسرتي على وش صرالي، على وش درت، على وش دارولي. نهار كله احنا عايشين بين عالمين ومناش عايشين في الحاضر، في الوقت اللي لازم جستمون نعودوا عايشين فيه. صدقوني بلي كل واحدة فيكم كنت تبدأ تعيش الحاضر تاعها 100% راح تكون سعيدة كلكو سوا وش يصرى لها. وكل ما تنسى وكل ما تصيبوا رواحكم تجروا في الدنيا مر كل الأشياء اللي عندكم ديروهم في النهار، توقفوا لحظات وشوفوا شنو الأشياء المليحة اللي راهي تجوز لا جورني نتاعكم واللي تقدروا تخبوها في صندوق السعادة. هذا الصندوق راح يعود كوم تيغليغ اللي شتو هكاك شغل شحيحة تحطوا فيها الدراهم تعمروها، ايبا السعادة كيف شغل كل لحظة نتاع سعادة وتخبوها في قلبكم. وعلى بالكم باللي كل ما تعيشوا لحظة تاع سعادة يعني 100% وتبروفيتوا منها يعني 100%، راح تأثر على الجسم نتاعكم، على التفكير تاعكم، على الهرمونات تاعكم، على لا فاسون دو فونكسيوني تاع الكور تاعكم، ورايحين تعودوا أكثر قوة لمواجهة الحوايج اللي صعيبة شوية في الدنيا تاعنا. وصدقوني بلي كنت تعمروا هذاك لو كوفر تاعكم تاع السعادة، رايحين تعودوا بلو ريلاتيف. كي يعود واحد عايش في سعادة ومعمر قلبه بالسعادة، كي تجيه مشكل صعيب وصح اون ايبروف كشغل في حياته، يقدر يستقبلها وهو قوي كشغل رافد روحه، فهمتوني؟ الوغ كون يعود الواحد ديجا معمر قلبه بالتعاسة ويشوف غير المشاكل، وزيد المشكل اننا مرات كاين مشاكل كشغل هما صغار بصح في راسنا نتمو نكبروا فيهم ونطوطوا فيهم ونطلعوا ونهبطوا حتى يبانوا لنا كشغل شبل. كي يزيد يجيك مشكل صح حقيقي، مشكل حياة مثل الصحة، مثل فقدان يعني واحد من العائلة نتاعك، والله هذاك النهار تصيبي روحك تنهاري. باسكو علاه؟ باسكو قلبك ديجا كان مليان بالتعاسة وما فيهش السعادة وما فيهش الإيمان بربي. باسكو السعادة عندها علاقة كبيرة بالإيمان بربي سبحانه. ويحكي لكم باللي الحمد، كي تحمدي ربي هذيك هي مفتاح السعاده. كي تعودي طول النهار وانت عندك حياه نورمال كيما كاع الغاشي بصحتك لاباس عليك، عندك وليدات، عندك راجل، ونهار كله انت تعمري في قلبك بالتعاسه، معناها ماكش حامده ربي.
دونك عمروا صندوق السعادة تاعكم باش تعودوا أقوياء في مواجهة الحياة. كاين بزاف منكم راح يقولوا لي بصح على بالك احنا عايشين في ميزيريا، ما عندناش الدراهم، ما عندنا، عندي بزاف المشاكل. ايه على بالي، وشكون اللي قال لكم بلي الحياة راهي سهلة للناس الكل؟ واحد ما الحياة نتاعو راهي سهلة. على بالي بلي لا كريز اللي راهي تواجه فيها الجزائر مأثر على بزاف ناس منا اللي صابوا رواحهم بلا دراهم، صابوا رواحهم للميزيريا، صابوا رواحهم يواجهوا في صعوبات ربما ما كانوش يسناو فيها، والله ازدادت الصعوبات تاعهم. على بالي بصح هذه هي الحياة. الحياة جهاد. عمره ما الانسان راح يقعد في سيتواسيون ستابل. ما كانش انسان يقول لك قعدت سعيد طول حياتي. نو، كاين انسان اللي يواجه صعوبات شغل يخلي روحه يطلق روحه ويبدا يديبريمي ويبدا يبكي وما عنديش الزهر. وكاين انسان اللي يشمر على يديه، يطلع لي مانش تاعو ويل سو با، يتضارب مع هذه الحياه ويتضارب مع نفسه باش يصيب السعاده وباش يصيب السكينه والاطمئنان. على بالكم باللي تقولوا نتوما تحسبوا باللي الناس اللي عندهم الدراهم راهم متهنيين، ما كاش منها قاعدين. خلطت كل انواع الناس في حياتي، خلطت الناس اللي ما عندهمش الدراهم، اللي ما عندهمش كامل، خلطت الناس اللي عندهم دي سيتواسيون موين، وخلطت الناس اللي يسون تري تري ريش. وصدقوني باللي الناس اللي يسون تري تري ريش عندهم واحد المشاكل اللي ما عندكمش نتوما. عندهم واحد المشاكل كو سوسوا في الاسره تاعهم، كو سوسوا الخوف من المستقبل، يعني بشدة ما تتصوروهاش. كل حاجة مادية في هذه الحياة تكسبوها رايحة تعطيكم سعادة في هذيك الدقيقة، ومن بعد السعادة تاعها تروح. صدقوني ما كانش قد الاكتساب تاع الاشياء المعنويه، تاع الحب، تاع السعاده، تاع الحنان، هذا الشيء كامل واحد ما راح يسرقه لكم، راهو الداخل في قلبكم والداخل في الروح نتاعكم. ولا الاشياء الماديه في الاول تنبهروا بها ومن بعد الغدوه توالفوا بها ومن بعد تولي تبان لكم ما هي والو. هذه بالنسبه للناس اللي يقولوا لارجون سي لو بونور، شغل الدراهم هما اللي راح يجيبوا لكم السعاده. كاين ناس واحد اخرين وهذونا يعني بزاف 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 اللي يبعثوا لي في سناب شات، يبعثوا لي في يوتيوب، تقول لك راجلي غابني نورمالمون شغل نحسب روحي رايحه نعيش سعيده معاه، فينالمون راني مغبونه، وتحصل كلش في راجلها بلي هو اللي جايب لها المشاكل، هو اللي مش داير لها قيمه، هو اللي حقرها، هو اللي ضيعها، هو اللي هبط لها النيفو تاعها. يا بنات يا بنات، وين مكتوبة قولوا لي برك باللي الراجل هو المسؤول على السعادة نتاعك؟ سي écrit où ça؟ كاين très peu de gens, très peu de femmes اللي فاهمة باللي السعادة تاعها راهي بيدها هي مش بيد راجلك. اسكو انتيا الحياة تاع راجلك كامل تدور عليك انتيا؟ نو، راجلك عنده خدمته، عنده صحابه، عنده لي فيلم نتاعو، عنده لا ميوزيك نتاعو، عنده العباده تاعو، عنده بزاف حوايج في حياته. انتيا جزء من الحياه تاعو. على حنايا نساء دايرين حنايا الحياه تاعنا كامل تدور على الراجل. نو، هو مسكين مش مسؤول على السعادة نتاعك، مش مسؤول، انتي اللي مسؤولة على السعادة نتاعك. هو ربما مسؤول على لكنتي ماكش تخدمي انه يجيب الدراهم للدار، راهو خدام. مسؤول انه يحترمك، انه يحميك من العالم الخارجي، بصح مش مسؤول انه يعيشك كما في الافلام التركية اللي راكي تتفرجي فيها كل يوم وتقولي تيان الحياة هذه هي الحياة، ماشي الافلام التركيه. الحياه دايره كيما راكي عايشتها انتيا، فيها صعوبات، فيها اوقات صعيبه، فيها اوقات مليحه، فيها اوقات وين تضحكي، فيها اوقات وين تبكي، فيها اوقات وين تعودي سعيده بزاف، وكاين اوقات وين تعودي حزينه. وانتيا اللي عليك المسؤوليه انك تجبدي وتستخلصي الأجمل من الواقع تاعك ومن الحياة اللي راكي عايشتها، وماشي من الأحلام نتاعك. فوالا، هذون هما كامل النصائح اللي حبيت نعطيهم لكم. نتمنى من كل قلبي أنهم يعودوا فادوكم،
واذا فادوكم ما تنسوش تعاودوا ترجعوا في البودكاست وتكتبوا لي في لي كومونتير الا جربتوا يعني بعض النصائح نتاوعي. نتمنى هذا الموضوع هذايا تبارطاجيوه مع اكبر عدد ممكن من الناس اللي تحبوهم ومن الناس اللي عندكم علاقة بهم في مواقع التواصل الاجتماعي، لأنه موضوع جد مهم. نبوسكم بوسة كبيرة ونقول لكم très bientôt إن شاء الله. نحبكم بزاف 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 من كل قلبي. أني ندير في مجهود ونتمنى المجهود تاعي هذا يجيب دي ريزولتا معاكم، باسكو اللي يهمني صح هو أنكم ينمو الوعي تاعكم والسعادة تاعكم. فوالا هذا وش يهمني، ونقول لكم دونك très bientôt إن شاء الله. بوسة كبيرة. باي باي.